والمراد المهاجر الكامل، وهذا معنى حديث لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع توبة. قيل المراد منها هاهنا إلى المدينة لذكر المرأة وحكاية أم قيس، لكن العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص السبب. والمعنى من قصد بهجرته وجه الله والتقرب إلى رضاه لا يخلطها بشيء من الأعراض الدنيوية، فهو كناية عن تخليص النية. أو ذكر الله توطئة لذكر الرسول تخصيصا له بالله وتعظيما للهجرة إليه، أو ذكر الله للتزيين والإيماء إلى أن الهجرة إليه عليه الصلاة والسلام كالهجرة إلى الله تعالى، كقوله من يطع الرسول فقد أطاع الله، سورة النساء. في الثابت في النسخ المصححة إعادة الجار في الشرط والجزاء، وهي تفيد الاستقلال في الحكم، بمعنى أن كل من الهجرتين يقوم مقام الأخرى في مرتبة القبول، فهجرته إلى الله إلى رسوله لم يكن إليهما استلزازا بتقرير اسمهما، وإلى متعلقة بهجرته إن قدرت كانت تامة، وبمحذوف هو خبرها إن كانت ناقصة أي منتسبة إليهما. والمراد أصل الكون لا بالنظر إلى زمن مخصوص أو وضعه الأصلي من المضي، أو هنا من الاستقبال لوقوعها في خيز شرط لفظا أو معنى، للإجماع على استواء الأزمنة في الأحكام الشرعية إلا لمانع. ثم من القواعد المقررة أنه لا بد من المغايرة بين الشرط والجزاء لحصول الفائدة، فقيل التقدير فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله قصدا ونية فهجرته إلى الله ورسوله ثمرة ومنفعة، فهو التمييز للنسبة ويجوز حذفه للقرينة. وقيل فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله في الدنيا فهجرته إلى الله ورسوله في العقبى. وقيل الجملة الجزائية كناية عن قوله فهجرته مقبولة أو صحيحة، فأقيم السبب مقام المسبب. وقيل خبره مقدر من طرف الجزاء أي فهجرته إلى الله ورسوله مقبولة أي فهي كما نواها، وقد وقع أجره على الله سواء مات في الطريق أو وصل إلى الفريق، كقوله تعالى ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، سورة النساء. وقيل اتحاد الشرط والجزاء لقصد التعظيم ولإرادة التحقير فيما سيأتي، فيكون التغير معنى بدليل قرائن السياق بأن يراد بالأول ما وجد خارجا، وبالثاني ما وجد ذهنا، على حد أنت أي الصديق الخالص، وهم أي الذين لا يعرف قدرهم، ومنه أنا أبو النجم وشعري أي الآن هو شعر الذي كان، والكبر ما غير اللسان، والحاصل أن يقال فهجرته عظيمة ونتيجتها جسيمة. ومن كانت هجرته إلى الدنيا بضم الدال ويكسر فهي وفول من الدنو، وهو القرب من الدنو، وهو القرب لدنوها إلى الزوال أو لقربها من الآخرة منا، ولا تنون لأن ألفها مكسورة للتانيث أو هي تانيث أدنى وهي كافية في منع الصرف، وتنوينها في لغة شاذ ولإجرائها مجرى الأسماء ولخلعها عن الوصفية نكرت كرجعا، ولو بكيت على وصفيتها لعرفت كالحسنى، واختلفوا في حقيقتها مع أنه لا حقيقة لها، فقيل وهي اسم مجموع هذا العالم المتناهي، ففي القاموس الدنيا نقيض الآخرة، ولو قال ضدها لكان أولى إيماء إلى أنهما لا يجتمعان مع جواز أنهما يرتفعان. وقيل هي ما على الأرض من الجو
والهواء أو هي كل المخلوقات من الجواهر والأغراض الموجودة قبل الآخرة. قال النووي وهذا هو الأظهر، ويطلق على كل جزء منها مجازا، وأريدها هنا شيء من الخذوذ النفسانية كمال أو جاه، وقد تكون إشارة إلى العاجل، والمرأة إيماء إلى الآجل وهو الآخرة، لانضمام الروحانية إلى الجسمانية في كل منهما، فيفيد حينئذ أن قصد ما سوى الله تعالى فيه انحطاط تام عمن لم يقصد غير وجهه تعالى، وقليل ما هم. وعند محقق القوم ما تعلق دركه بالحس فهو دنيا، وما تعلق دركه بالعقل فهو أخرى. وفي رواية من كانت هجرته للدنيا أي لأجل أرضها وغرضها، فاللام للتعليل أو بمعنى إلى لتقابل المقابل يصيبها أي يحصلها، لكن لسرعة مبادرة النفس إليها بالجبلة الأصلية شبه حصولها بإصابة السهم للغرض، والأظهر أنه حال مقدرة أي يقصد إصابتها. وفي إيماء إلى أنه لو طلب الدنيا لأن يستعين بها على الأخرى فلا يضم مع أن تركها أولى، لقول عيسى عليه الصلاة والسلام يا طالب الدنيا لتبر تركك الدنيا أبره. وامرأة يتزوجها خصت بالذكر تنبيها على سبب الحديث، وإن كانت العبرة بعموم اللفظ كما رواه الطبراني بسند رجال ثقات عن ابن مسعود كان فينا رجل خطب امرأة يقال لها قيس فأبت أن تتزوجه حتى يهاجر، فهاجر فتزوجها. قال فكنا نسميه مهاجر قيس، وفيه إشارة إلى أنه مع كونه قصد في زمن الهجرة سنة هزيمة أبطل ثواب هجرته، فكيف يكون غيره، أو دلالة على عظيم فتن الدنيا، لقوله تعالى زين للناس حب الشهوات من النساء سورة آل عمران، ولقوله عليه السلام ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء، لكن المرأة إذا كانت صالحة تكون خير متاعها، ولقوله عليه الصلاة والسلام الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. فهجرته إلى ما هاجر إليه أي منصرفة إلى الغرض الذي هاجر إليه، فلا ثواب له، لقوله تعالى من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها ما له في الآخرة من نصيب. سورة الشورى. أو المعنى فهجرته مردودة أو كبيهة، قيل إنما ذم لأنه طلب الدنيا في سورة الهجرة فأظهر العبادة للعقبى، ومقصوده الحقيقي ما كان إلا الدنيا، فاستحق الذم لمشابهة أهل النفاق. ولذا قال الحسن البصري لما رأى بهلوانا يلعب على الحبل هذا أحسن من أصحابنا، فإنه جمل الدنيا بالدنيا وأصحابنا يأكلون الدنيا بالدين. وقال ابن عبد السلام متى اجتمع باعث الدنيا والآخرة فلا ثواب مطلقا للخبر. وفي الصحيح أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه غيري فأنا منه بريء، وللذي أشرك. قال الغزالي يعتبر الباعث فإن غلب باعث الآخرة أصيب، أو باعث الدنيا أو استوايا لم يسب. قال ابن حجر يؤخذ من قول الشافعي وأصحابه من حج بنية التجارة كان ثوابه دون ثواب المتخلي عنها، أن القصد المصاحب للعبادة إن كان محرما كالرياء أسقطها مطلقا، وهو محمل الحديث المذكور كما يصرح به لفظه، أو غير محرم أصيب بقدر قصده الآخرة أخذا بعموم قوله تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. سورة الزلزال. وهو تفسير حسن وتعليل مستحسن، هذا بلسان العلماء أرباب العبارة، وأما بلسان العرفاء أصحاب الإشارة فمعناه مجملا أن أعمال ظاهر القالب متعلق بما يقع في القلوب من أنواع العيوب، والنية جمع الهم في تنفيذ العمل المعمول له، وأن لا يصنها في
في السر ذكر غيره وللناس فيما يشكون مظاهر ثم نية عوام في طلب الأعراض مع نسيان الفضل والعواد ونية الجاهل التحسين عن سوء القضاء ونزول البلاء ونية أهل النفاق التزين عند الناس مع إزمار الشقاق ونية العلماء إقامة الطاعات ونية أهل التصوف ترك الاعتماد على ما يظهر منهم من العبادات ونية أهل حقيقة ربوبية تولت عبودية وإنما لكل امرئ ما نوى من مطالب الشهداء وهي الخلاص عن الدركات السفلى من الكفر والشرك والجهل والمعاصي والسمعة والرياء والأخلاق الذميمة وحجب الأوصاف والفوز بالدرجات العلى وهي المعرفة والتوحيد والعلم والطاعة والأخلاق المحمودة وجذبات الحق والفناء عن إنابته والبقاء بهويته أو من مقاصد الأشقياء وهي إجمال ما يبعد عن الحق ومن كانت هجرته أي خروجه من مقامه الذي هو فيه سواء كان استعداده الذي جبل عليه أو منزلا من منازل النفس أو مقاما من مقامات القلب إلى الله لتحصيل مراديه وتحسين الأخلاق والتوجه إلى توحيد الذات ورسوله باتباع أعماله واقتفاء أخلاقه والتوجه إلى طلب الاستقامة في توحيد الصفات فهجرته إلى الله فرسوله فتخرجه العناية الإلهية من ظلمات الحدوث والفناء إلى أنوار الشهود والبقاء وتجذبه من خزيز العبودية إلى ذروة العندية ويفنى في عالم اللاهوت ويبقى بالحي الذي لا يموت ورجع إليه الأنس ونزل محلة القدس بدار القرار في جوار الملك الغفار وأشرقت عليه سبحات الوجه الكريم وهل بقلبه روح الرضا العميم ووجد فيها الروح المحمدية وأحبابا وعرف أن له مسبا ومآبا ومن كانت هجرته لدنيا أي لتحصيل شهوة الحرص على المال ولا الجاه أو تحصيل لذة الشهوة الفرج ويبقى مهجورا عن الحق في أوطان الغربة وديار الظلمة له نار الفرقة والكتية نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة وأنشد بعض المخلصين لبعض مخلطين يا غافل القلب عن ذكر المنيات أما قليل ستصفى بين أموات إن الحمام له وقت إلى أجل فاذكر مصائب أيام وساعات لا تطمئن إلى الدنيا وزينتها قد هان للموت يا ذا اللب أن يأتي وكن حريصا على الإخلاص في عمل فإنما العمل الزاكي بنيات قد ورد في مسند أبي يعلى الموصلي مرفوعا إن الله تعالى يقول للحفظة يوم القيامة اكتبوا لعبدي كذا وكذا من الأجر فيقول ربنا لم نحفظ ذلك عنه ولا هو في صحيفتنا فيقول إنه نواه ونقل الأستاذ أبو القاسم القشيري قدس الله سره العلي أن زبيدة رؤيت في المنام فقيل لها ما فعل الله بك فقالت غفر لي فقيل لها بكثرة عمارتك الآبار والبرك والمصانع في طريق مكة وإنفاقك فيها فقالت هيهات هيهات ذهب ذلك كله إلى أربابه وإنما نفعنا منه نيات فغفر لي بها اللهم فأغفر نياتنا ولا تؤاخذنا بنياتنا ونختم بالخير منياتنا متفق عليه أي اتفق البخاري ومسلم على روايته ويعبر من هذا القسم بالمتفق عليه أي بما اتفق عليه الشيخان لا بما اتفق عليه الأمة لكن اتفاقها عليه لازم ذلك لاتفاقها على التلقي وما اتفق عليه بالقبول وكذلك أخرجه الأربعة بقية الستة وقيل لم يبق من أصحاب الكتب المعتمد عليها من لم يخرجه سوى مالك ففي الجملة حديث مشهور مجمع على صحته ومما ذكره ابن المعقول وغيره من التكلم فيه لا يلتفت
يلتفت إليه، وما قيل إنه متواتر غير صحيح فإنه لم ير به من طريق صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا عمر، ولم ير به عن عمر إلا علقمة، ولم ير به عن علقمة إلا محمد بن إبراهيم التميمي، ولم ير به عنه إلا يحيى بن سعيد الأنصاري، ثم تواتر عنه بحيث رواه عنه أكثر من 100 إنسان أكثرهم أئمة. وقال جماعة من الحفاظ إنه رواه عنه 700 إنسان من أعيانهم مالك وثوري والأوزاعي وابن المبارك والليث بن سعد وحماد بن زيد وسعيد وابن عيينة. وقد روى هذا الحديث عن عمر 9 غير العلقمة، وعن علقمة 2 غير التيمي، وعن التيمي 5 غير يحيى. فالحديث مشهور بالنسبة إلى آخره، غريب بالنسبة إلى أوله. ثم أعلم أن جمعا من المحدثين وغيرهم ذهبوا إلى أن جميع ما وقع مسندا في الصحيحين أو أحدهما من الأحاديث يقطع بصحته لتلقى الأمة له بالقبول من حيث الصحة، وكذا الأمر ما لم يمنع منه نحو نسخ أو تخصيص. وإجماع هذه الأمة معصوم عن الخطأ كما قال عليه الصلاة والسلام، فقبولها للخبر الغير المتواتر يوجب العلم النظري. وعبارة الأستاذ أبي إسحاق يجني أهل الصنعة مجمعون على أن الأخبار التي اشتمل عليها الصحيحان مكتوب بصحة أصولها وبطونها، ولا يحصل الخلاف فيها بخال، وإن حصل اختلافا فذلك اختلاف في طرقها ورواتها، فمن خالف حكمه خبرا منهما وليس له تعبير سائغ نقضنا حكمه. وقال إمام الحرمين أجمع علماء المسلمين على صحتهما، وقد قال عطاء الإجماع أقوى من الإسناد فإذا أفاد العلم. وقال الأكثرون والمحققون صحتهما ظنية، لأن أخبارهما أحاد وهي لا تفيد إلا الظن، وإن تلقتها الأئمة بالقبول لأنهم تلقوا بالقبول ما ظنت صحته من غيرهما، ولأن تصحيح الأئمة للخبر المستجمع لشروط الصحة إنما هو باعتبار الظاهر، ولأن فيهما نحو 200 حديث مسند طعن في صحتها، فلم تتلقى الأمة كلها ما فيهما بالقبول، لكن بعض القائلين بالأول استثنوا هذه. قال شيخ الإسلام ابن حجر العسقلاني: والتحقيق أن الخلاف لفظي، لأن من أطلق عليهما العلم بالصحة جعله نظريا وهو ناشئ عن الاستدلال، ومن أبى هذا الإطلاق خص لفظ العلم بالمتواتر وما عداه عنده ظن. واختلفوا هل يمكن التصحيح والتحسين والتضعيف في الآثار المتأخرة، واختار ابن الصلاح أنه لا يمكن، بل يقتصر على ما نص عليه الأئمة في تصانيفهم المعتمدة، ورده النووي وتبعوه وتالوا في بيان رده، ومن ثم صحها جماعة من معاصريه كالقطاني والزياء المقدسي ثم المنذري والدمياطي طبقة بعد طبقة. قيل ولعله إنما اختار حسم المادة لئلا يتطفل على ذلك بعض الجهالة. قلت ومن هذا القبيل اختلافهم هل يمكن لأحد اجتهاد المطلق في الأزمنة المتأخرة، فقيل يمكن وقيل لا، والخلاف لفظي لأن الإمكان أمر أقلي ومنعه أمر عادي، والله تعالى أعلم.